بابي يا بابي. ايه يا بنتي خدتيني، عايزه ايه؟ انا عايزه فلوس، عايزه فلوس يا بابي. عايزه فلوس؟ فلوس ايه اللي انت عايزاها دي؟ ماليش دعوه يا بابي، عايزه فلوس عشان اجيب حاجات حلوه كتير. حاجات حلوه كتير؟ خلاص هاتي المحفظه من بره، اديكي 5 جنيه تجيبي حاجات حلوه. 5 جنيه ايه يا بابي؟ انا عايزه 10000 جنيه. عايزه 10000 جنيه عشان تجيبي حاجه حلوه؟ ليه، هتجيبي مصنع حلويات؟ مالكيش دعوة. ايه 10000 جنيه اللي انت عايزاها؟ امشي يا بنت من هنا. اشمعنى البنت يا بابا اللي على التيك توك ابوها بيديها 10000 جنيه؟ ده مش ابوها. اسكتي، ما تلاقيش ابوها، ده طلع جوزها. لما ربنا يكرمك وتكبري كده وتبقى عروسة تتجوزي، جوزك يبقى يديك 10000 جنيه. ماليش دعوة، اجيب 10000 جنيه ولا لا؟ اي حاضر عينيا، عايز 10000 جنيه؟ عينيا انا هديكي دلوقتي 10000 جنيه على دماغك دلوقتي.